السلام عليكم، هلا والله حبايب قلبي، رجعنا وياكم اليوم فيديو جديد. طبعا فيديو ما انزل فيديو اذا مو حسب طلبات المتابعين، اي فيديو يطلبونه مني المتابعين انزله لكم كامل وبالتفاصيل ومعلومات عليه دقيقة ونجمعها وننزلها. طبعا اول شيء صلوا على سيدنا محمد. اول بداياتنا اليوم الفيديو يتكلم على ام اللول. الكثير منكم يسألوني من هي ام اللول، شنو اسمها الحقيقي، اين تسكن، وين تقيم، ليش راحت بالسجن مؤبد. اليوم انزل لكم التفاصيل كامل. طبعا لا تنسون اللايك والاشتراك، زائد تعليق حلو مثلكم، زائد اي فنان تريدون معلومات عليه اكتبوا لي اني انزله لكم. خليكم ويانا حبايب قلبي. الكثير منكم يعرفها بس ام اللول. شنو اسمها؟ اسم ام اللول هو اورهان علي. ناس تقول هديل خالد، بس اورهان علي من لسانها لذني اسم ام اللول الحقيقي. اما عمرها 1996 مواليدها، انه عمرها 28 سنة بالتحديد. اما عملها كلكم تعرفون شنو عملها. عندك بهذا الوقت اصابعك مو واحد. ام اللول عندها عائلة، عندها اخت دكتورة، وعندها اخ جاي يدرس، وعندها اخت متزوجة، وعندها جهال، يعني عندها عائلة محترمة. اما ام اللول انسجنت وانحكم عليها مؤبد. من البارحة لليوم الدعاية طلعت عليها بسبب تجارة الممنوعات. اول مرة لزموها بسبب المحتوى الهابط، بس بالاخير اكتشفوا من وراء تجارة الممنوعات، حكموا عليها مؤبد خلاص طول العمر. اما بعد محكمة التمييز ما حد يعرف هاي السوالف. طبعا هذه التفاصيل كاملة، انه انسجنت مؤبد. ناس تقول انحكمت بسبب المحتوى الهابط، ناس تقول غير شيء، لا، انحكمت مؤبد بسبب تجارة اشياء ما اريد اصلا نلفظها. وهذه السالفة من بدايتها لنهايتها، وتحياتي لكم. اي شيء تريدونه اخوكم نسر العراق منوعات برسم الخدمة.